كامل هاد الكميه نتاع الكاطو بدون بيض و250 غرام زبده تخرج لك هاد الكميه. كاطو هايل هايل. كي تذوقي هاد الكاطو ما تعاودش ديري كاع الكاطو تاع البيض. هايل هايل. كميه كبيره 250 غرام زبده. هاهي واش تخرج لنا كاع وبلا ميم بات. وتنوعيه على قناتي. السلام عليكم. المهم اليوم بمناسبة عيد الأضحى واحد لاغوسات نتاع الكاطو خفيفة و اون سول بات تقدي ديري 3 4 شحال ما حبيتي تاع الانواع. المهم لاباط تجي هشيشة وبدون بيض بلا بيض. المهم نحتاجو 250 غرام تاع زبدة فيطاج، ماشي الزبدة نتاع لابواط، فيطاج هادي تاع كاغط نحتاجوهم. هادي 250 نص تاع باطا 250 غرام تاع زبدة. نحتاجو 2 كيسان سكر نفس الكاس ماشي الكبير، ها 2 كيسان زيت، 5 مغارف مايزينا، 5 ولا 4 مغارف مايزينا اليوم راها غالية. 2 خمارات كاطو ومغرفة فاني وشوية تاع الملح بانسي دو سال فقط لمعادلة الذوق. ونحتاجو 2 ياورت فاني. انا اختاريت الفاني هنا، الفاني خاطر الاخرين غادي نبدلو النكهات من بعد غادي ندخلو لاباط كي نقسموها ندخلو عليها النكهات. نحتاجو هنا مغرفة فلون شوكولا ومعاها مغرفة كاكاو، مغرفة كبيرة نتاع فلون شوكولا ومغرفة كاكاو. ونحتاجو هنا شويه نتاع الفرميسيل شوكولا. ونحتاج فلون براليني، هادي براليني ولا كراميل انتي هادي. ما غاديش نستعمل كاع الساشي، نستعمل غير النص نتاعها. وشويه قوقاو محمص تاعي راه غادي يتحمص، قوقاو محمص ومطحون. ليسونسيال نبداو نخدمو. ندخلو السكر في الزبده تاعنا. الزبده تكون دايبه برا سخونه، اليوم راها سخانه باش تجينا سهله الخدمه. ونستعملو اليدين بيان سور باش الزبده تدخل مليح. غير الحراره نتاع اليدين هي اللي تزيد تذوب تساعدك باش تذوبي الزبده نتاعك. ندوبو مليح السكر. هادي ذوبنا السكر قاع دخل في الزبده. نزيدو كيسان الزيت تاعنا، 2 كيسان زيت، وندخلوهم عاود حتى هما في الخليط تاعنا حتى كاع ينسجم يولي كيما اون بوماد. غادي تدخل الزيت في الزبده كومبليتمون مع السكر تولي اون بوماد. كي تخدمي بيدك السخانه 37 درجه نتاع يدك تساعدك باش تذوبي الزبده بيان. هادي دابت ولات كيما اون بوماد. نزيدو لها 2 ساشيات خماره ولا فاني و بانسي دو سال. ونزيدو هاد لي 2 ياغورت فريز اونفان فاني دو غو فاني، 2 ياغورت فاني.
هاد الياغورت هو اللي يعوض البيض. نخلطو هادو الا حسيتي عاد الزبده زيدي ضغطي عليها بيدك باش تذوب، خاطر الزبده تاع الفيطاج شويه ماشي كيما الزبده الاخرى. كيما هنا عاد نحس شويه ريغلمون تاع الزبده، نزيرو عليها بيدينا غير بيديك تذوب. فوالا ندخلو لا مايزينا تاعنا. مايزينا اللي ما عندهاش تقدر ما ديرهاش، غير شويه نزيدوها باش تمد شويه الهشاشه للكاطو. فوالا ها هو العجين تاعنا كشوله كيما لا بوماش، كيما لا مايونيز. دروك نخلطو نزيدو الفرينه. كي نزيدو الفرينه ما نقصحوش العجينه، خاطر من بعد غادي نقسموها على 4 ونعملو نشوفوا الفرينه العجينه كتجي. نقسموها على 4 باش نعملو ليغو. واحد غادي نديروه بفيرميسال، وواحد نزيدو له شوكولا، وواحد كراميل. فوالا صافا. دوك هذا هو القوام اللي راني نحوس عليه باش ندخل عليه النكهات ديالنا. نقسم العجينه على 4. اذا هاهي ديال العجينه تاعنا نقسموها على 4 تقريبا، على 4 عينك ميزانك، ماشي اوبليجي يكونوا لي باغ متساويه، غير عينك ميزانك. مازال ما قاوداش روحها، خاطر غادي نديرو لها نزيدو عليها كيما اللي نزيدو عليها الفلون، غادي تزيد تقصح شويه. نقسموها على 4 لي بار. هي لابار الاولى، هذه لابار الاولى نزيدو لها لو فيرميسيل باش ما تبغي تبداي. لابار الاولى نزيدو لها فيرميسيل، راه يبان بزاف، ديري 2 مغارف صافي ونخلطوها. ندخلو لها الفيرميسيل كاع في الجوانب. الا شفنا بلي خصنا فرينه نزيدو شويه فرينه غير باش تجمعي شويه، باش نجمع العجينه. هاهو هاهي العجينه تاعنا طريه. نجيبو الزوجه غادي نكوها بمغرفه تاع فلون ومغرفه تاع الكاكاو. ندخل هذا
هادي نجيبو الاخرى. هادي غادي ندير لها الفلون نديرو لو غو براليني، يا براليني يا كراميل. يمد لك تقريبا دير غير نص ساشي، يمد لك تقريبا حشبه هادي. خاصها شويه فرينه هادي، شويه بركي شويه فرينه. مبغيتش نديرها في الاول كاع حتى نشوفو، حتى نزيدو لهم هاد ليغو ونعرفو واش هذا. عجينه طريه سهله. وباقي الاخيره هادي نزيدو لها الكاكاو محمص مطحون شويه غليظ ومغرفه بيبيت شوكولا. فوالا هاد الاشكال اللي نعطيتكم لا باز نتاع العجينه، الاشكال وهاد ليغو كل وحده اللي عندها فكره واحده اخرى. تبغي دير لي بول دو نيج، هذاك الشيء كل وحده والشي اللي بالك وحده عندها افكار احسن من هادو. فوالا هادي خصها شويه فرينه باش ما تسحناش كي تكون طيب. فوالا اذا هذه العجينه قسمناها على 4 الأذواق. هذا براليني والشوكولا والكاوكاو لي بيبي شوكولا ونتاع الفيغميسال. غادي نشوفو دوك كيفاش نشكلوهم. نبداو بالعجينه الاولى، نشوفو كيفاش نشكلوها اللي هي هذه. نديرو دي بتيت بول صغار، نديرو الثقبه في الوسط. فوالا هذا اللي فيه لي بيبي شوكولا والكاوكاو. اللي ما عندهاش بيبي شوكولا تبغي دير غير الكاوكاو، دير غير الكاوكاو. تقريبا نفس الدوائر وتتقبي لها ثقبه في الوسط. نفس الدائره نبطي عليها شويه وندير ثقبه. خاطر هاد الثقبه من بعد غادي نعمروها بالشوكولا ولا بالكونفيتي ولا اي حاجه اللي تساعدك. والشكل الزاوج، بشكل الزاوج اللي هو نقول هذا تاع الشوكولا، ندير باغ اكزومبل هذا غادي نفورميوه كيما لي كروكي وهما صغار. غادي نفورميو دي بودان نديرو دو بودان. شويه ركيك هذا هنا. المهم يجيو كيف وفا ماشي بزاف كيف غير باش غير لا كويسون باش يطيبوا في خطر. فوالا نبلاطيهم غير شويه، تبلاطيهم ونحطوهم في البلان تاعهم. هذا الشكل الثاني. هادو تا بوحدهم ما نخلطهمش في مع الانواع الاخرين.
هادو نطيبو وحدهم خاطر يجي شويه غليظ ويحمل شويه الطياب، يحمل شويه الطياب على الاخرين. فوالا ونبيكيو شويه باش ما يطرطقش. هادو دو بودان. هذا الشكل الزوج. الشكل الثالث اللي هو هذا، الشكل الثالث هذا نشوف كيفاش يجي. ما يتحتاجش هي بالورق، ولكن ما تحتاجش بالورق خاطر كميه صغيره. نديرو دي بتي سيركل هكا، ومن بعد نعتلك كيفاش نديكوريوه. فوالا فوالا اي فوالا. هذا اللي درنا فيه الفلون، هذا اللي درنا له الفلون. بيا خاطر ما غاديش نلصق حبه فوق حبه، غير وحده. الشكل الرابع نقلعو هادو نوريكم الشكل الرابع. هاهو الشكل الرابع. نديو بتيت بول هكا صغيره صغيره، نديروها نفورمها كيما ان كورني. هاهي نزيدو الزوجه. حاول باش يكونوا كيف كيف. الا جات كبيره قلعي منها هكا، حطيهم حدا بعضياتهم باش يبانوا الا كانوا كيف كيف. اذا ها هو ده الشكل الرابع. تقدري تزيدي اشكال من راسك انتي، هذه شويه كبيره، تقدري تزيدي اشكال من راسك. فوالا فوالا هما دو لي كورني. اذا عندنا خدمنا 4 اشكال. تقدري تدوبلي لا دوز وتخدمي حتى اكثر من 4 انتي والابداع ديالك انتي وتخمامك وشطارتك توكور. اذا نكملوا نطيبوا الكاطو تاعنا ونشوفوا النتيجه تاعو ان شاء الله. اذا ها هما دول الكاطو تاعنا واجدين. هذا اللي درناه كروكي، درنا من فوق الشوكولا وزيت الكاكاو. شوف البنه ما نقولكمش، القرمشه ما نحكيلكش، انتي جربيها وردي لي الخبر. هذا اللي درناه بالفلون براليني، غطست نص الشوكولا ودرت فيه كاكاو. ديكور انتي تبغي ديري كونفيتور وقاو تبغي ديكور انتي واش تبغي ديري. هادو لي كورني لاباط اللي فيها الفيرميسال عاود جاو هشاش ما نحكيلكش. البنه كي دايره تري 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 كروستيونت. هادو اللي فيهم التقبه اللي تقبتهم، هادو غير الملاحظه، هادو كي يجيو نص طياب عاود حلي الفور وعاود تقبي ديك التقبه نتاعك خاطر تطلع ما تلقاش فين تعمر الشوكولا. يعني هنا في التقبه عمرت الشوكولا وكاوكاو زوق شويه بالشوكولا. شوف الديكور كل وحده والامكانيات تاعها، كل وحده والابداعات نتاعها، كل وحده والطريقه نتاعها. انا مهم وصلت الفكره. كاطو بدون بيض بالياغورت يقطع شحال من حبه، براتيك للعيد الكبير، جد براتيك وهشيش وطريقه جديده وغسات جديده وبارك الله فيكم. ليسونسيال هذا هواني، جربوه ما تنجربوها هذه ما تندموش عليها. هاد لا غوسيت كاطو اون سول بات. وتقدري تنوعي اكثر، يعني انا درت 4 نتاع الاشكال، انتي تقدري ديري دوبل دوز وديري حتى 7 حتى 8 د الاشكال اللي بغيتي ديريها. كاش ما بغيتي تشكليها. انا فقط درت هاد 4 نتاع الاشكال، انتي واش تبغي تشكلي الاشكال اللي تحبيهم انتي. اذا شكرا على المتابعه، ما تنسوش الاشتراك في قناتي، وايامكم مباركه. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم.